أعترف بأني ضعيف جدا. الصبر لا يعني لقاء محتمل، لا خير في صبر إذا مات الأمل. إني وأن تمضي سريعا خطوتي، في داخلي شخص مصاب بالشلل. يا حسرتي الأمر المحال وقوعه، من فترة قد كان شيئا محتمل، بس أنا حيل تأخرت لما صحيت، وهسه حسيت الجنت ما حاسه. الموت مرة توقعت لكن خطيت، هاي بغيابك الموت الخامسة. شفت جفي وما عرفته من الصفار، لكن الأكد لي محبس لابسه. هاي سخرية قدر لو آني هيج، دمعي يوقف لو يظل بواهسه. عمي رجعني بقفص ما اريد اطير، بيك متعلق الطير الحابسه. انا من دونك مثل عود البخور اللي يخلصوا بالصدفه جفي لامسه. الصبر لا يكفي فقد ساد الحنين، لا خير في صبر إذا أن الأنين. إني وأن تمضي بطيئا ساعتي، لكنها مسرعة تجري السنين. أصبحت منبوذا كما ذاك الذي قد باع دينا وارتمى في غير دين، وانت ما حنيت بابك ساده. حتى لو جاسك الشوق تعانده، لا تشيل العمية وتعوف الذبيح، ولا جب السكينة كلش حادة. أنا كنت أعرف بالأسمر دمه حار، منين لك هاي الأعصاب الباردة؟ والله متحملك، والله متحملك لأن أخلاقي هيج، مني ما تطلع الكلمة الزايدة. الما مخلف من يسألونه يقول هاي قسمة وشاكر الله وحامده. لكنني أحسست ما حس اليتيم البات برا ورجل أمه الطاردة، والدمع في عيني كما دمع الفقير الدار وجهه وعافت شي رايده. وما أكذب ميت بروحي الخضار، العطش واضح على القاع اليابسة. الموت مرة توقعت لكن خطيت، هاي بغيابك الموت الخامسة.